قال لي باش عيطتي لي ال numéro ديالك؟ قلت له لا، هاد المحل. قال لي والو، ما تعطيني ديالك؟ قلت له لا، والو. بدا كيضحك، قال لي اذا احتجتي اي حاجة عيط لي. قلت له بحالاش؟ قال لي الفلوس مثلا، اذا شبعتي كراسة اجي نخدمك معايا تشبع فلوس، كيعجبونا البنات مقيدين. قلت له شنو هاد الخدمة؟ قال لي ملي غتحتاج تخدم في اي حاجة بلا ما تسقسي. وضحك، قال لي الله يعاون، وكملت لي 2000 درهم، قال لي هادو ديالك، وكسيره ومشى. الغد ليه جا بابا جبرني، جمعت شي حصيصه، فرح وقال لي الله يرضي عليك، وما عطاني حتى فرانك. هو ماما كانوا شوية بحالي قاصحين معايا، وما عنديش معاهم داك الاحساس د الحنان والدفء العائلي، ولكن عادي، ولفت ديك الارض اللي مشى يبيع ما جبر لا حتى شي شاري. وبقينا في ديك الازمة نهار على نهار كتزاد، ومشات ايام وجات ايام وما كاين تجديد، من غير ان الاب ديالي مرض بالقلب وخسر فلوس اللي عنده كلهم على الاطباء والتحاليل، وفي الاخير طلبوا يعمل العملية.